السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي محبي فتحي حسان وقناة فتحي حسان، نهاركم مبروك، صباحكم مبروك. كي دايرين أخوتي؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ الأحوال طيبة؟ كنتمنى أنكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. وإلا كتسولوا علينا رحنا اللهم لك الحمد نحمده ونشكره. راه تفاجأت حتى سيعيطوا لي الإخوان قالوا لي راه ما صلحتيش الفيديو. جو بونس الفيديو ما داش او وقعت شي حاجه، لان الفيديو درناه. دابا انا غادي نضطر نعاودو من جديد ولكن باختصار. وكون ما نبهوناش الاخوان ما كناش غادي نردو البال، وعند بالنا حنا راح نعطيناكم حتى ندوزو لا ديرنيير مينوت ولا بواط نوار. على ايه؟ بالنسبه للبارح عاد ندوزو اليوم. البارح بالنسبه لابواط نوار عطاتكم 5 وعطاتكم 5 و 9. لا ديرنيير مينيت الان جا تروازيام، جا دوزيام، يعني خدا اون بون بلاص. بالنسبه للشوفال اكومبانيون 3 جا كاتريام. دونك الصايز دارها ما نسمحوش ليه، لان كون غير كنراكب على شي عود اخر من غير كليونغام نقولوا ودي هذا، ولكن باش تكون راكب على كليونغام ودير لا فوت راه كتكون شي شويه الامور ماشي هي هذيك. دونك الله ياخذ فيك الحق. ندوزو خوتي الكينتي ديالنا ديال اليوم ان شاء الله، ديال لو 18/6/2020 اللي غادي يكون في لو تيران لا تيست دو بوش ريونيون 1 كورس 3 بلا هونديكاب ديفيزي 2400 غازون. غادي يكون تيران سوبل، كورد ادروات 16 باردون. الديبار غادي يكون عفوا مع الخمسة وثلث. خوتي باش غادي نقول لكم واحد القضيه، لا كورس راها طري ديفيسيل. ردوا منها البال الله يحفظكم. جي دي بانها طري ديفيسيل. راه واخده الانديس 10، واخده الانديس 10 بحال غادي تقول الرايه كحله في لابلاج، بحال غادي تقول رايه كحله في لابلاج. ردوا منها البال الله يحفظكم ولعبوها بذكاء، وخذوا منها الحيطه والحذر ولعبوها بذكاء. يعني كنعاود نقولها لكم، لان هاد 16 العود هادو اللي كاينين في الكورسه ما تقولوش شي واحد راه ديليسي ولا ممكن، يعني الكورسه مفتوحه على جميع الابواب. ردوا منها البال الله يحفظكم. انا كنعاود نقولها لكم، كنقول لكم ردوا منها البال. دونك غادي ندوزو للتحليل ديالنا، وغادي نبداو بالرقم 2. هذا هونغر عنده 4 سنوات، ريغولي، اول مره غادي يدير هاد لا بيست هادي، ولكن ماشي لا ديستانس ديجا دايرها وداير فيها مزيان. لا فالور ديالو بقات ستابل 39 واخا مهزوزه شي شويه. عنده المشكل في لو بوا ديال الجوك، مزيود عليه 7 كيلو في لو بوا ديال الجوك. هاد دو هذا في لا ريغولاريتي ديالو سيل ديباس هاد لو توب ويت il peut se placer. دونك انا غادي نحطو في لا سيليكسيون ديالي بور اون بلاص. غادي ندوزو ان شاء الله المنافس الاخر هو الرقم 4. هذا هونغر عنده 4 ديال السنوات، اول مره غادي يدير حتى هو التيران هذا، ولكن ماشي لا ديستانس داير ديجا دايرها ديجا مبلاصي فيها. عفوا. بيناليزي بار لو هانديكابور بواحد الكيلو، تزادت عليه في لا فالور، وعنده واحد الكيلو ونص مزيودة عليه في لو بوا دو جوك. ولكن بالنسبه لو تيران سوبل راه مزيان فيه. الا ديباس هاد 2 كيلو ونص اللي عنده ديال لو بوا راه il peut se placer. دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، وإلا ساعدو الحظ يقدر يكون في لا كومبينيزون بلاصي، علاش لا. غادي ندوزو ان شاء الله لانوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 6. هذا هونغر عنده 5 ديال السنوات، ريغولي في لا ميوزيك ديالو، ما عمرو دار هاد التيران هذا مي
واعر في 2400. عنده اون بون فالور 38 مي إلي شارجي ان بو بالنسبة لو بوا ديال لو جوك. ما نساوش بان هاد لو 6 هذا راه عنده لو بريمي هانديكاب غيدير وعاود لو بريمي كينتي ديالو، مي لونترينور ديالو اي اون فورم او كونفيون وعيط لبودو باش يركب عليه. اتونسيون لهاد لو شوفال هذا يقدر يدير شي مفاجأة ويكون فلا ريفي. دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ننتقلوا ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 7. هذه فيميلا لو نيميرو 7 فيميل عندها 4 سنين، حتى هي اول مره غدير هاد التيران هذا، ولكن ماشي في لا ديستونس كما لا ديستونس دايرها او ضاربه فيها. لا فالور ديالها 37 ونص بقات ستابل. المشكل عندها واحد 3 كيلو زايده بالنسبه لو بوا ديال لو جوك. كتفاهم مزيان مع هاد لو جوك اللي كيركب عليها اوجي. الا ديباسات حتى هي ديك 3 كيلو في لو بوا راه il peut se placer. دونك غادي نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا. سمحوا لي كنزرب شويه لان الفيديو ديجا درناه وما خرجش لعندكم، وقع فيه شي بروبليم وداكشي علاش كنزرب شي شويه دابا باش ما نضيعوش لكم الوقت. دونك غادي ندوزو لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 9. هذه فيميلا عندها 4 ديال السنوات، نانا عندها 4 سنوات ريغوليير. دارت هاد التيران جوج ديال المرات في 2100 وفي 2400. 2100 تبلاصات فيها، 2400 0 سير ما تبلاصاتش. لا فالور ديالها بقات 36 ستابل وعندها هاد لا فالور زوينه. لونترينور ديالها كونفيون، عندها ان بون بوا دو جوك. المشكل الوحيد اللي عند هاد النف هادي هو لو نيميرو 16 في ليستال. هذا هو لو بروبليم اللي عندها هاد النف هادي. الا عرف الجوكي ديالها يتعامل مع هاد النيميرو 16 وخرجت هي خرجه زوينه من ليستال مع الاولين والتبلاصات مع لي شوفو دو تيت، كونوا على يقين انها غتكون في لا كومبينيزون غانيونت. وعلاش الليله سعدها الحظ كاني مي اكونديسيون. انا كنقول لكم اكونديسيون الى جيرات هاد لو نيميرو 16 في ليستال، لانها غادا توطافي ا ليكستيريور. الا تعامل لو جوك ديالها وخرجت هي مزيان من ليستال وتعامل لو جوك ديالها مع هاد لو نيميرو هذا، هاد العوده غدير مفاجاه كبيره، سينو راه ما كاين والو. دونك مالغري سا انا غادي نحتفظ بها في لا سيليكسيون ديالي بور ان بون بلاص. وعلاش لا ديباسي هاد الاعاقه ديال لو 16 وتجينا في لا كومبيزيسيون غانيون. عفوا. غادي ننتقلوا ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 11. هادي نانا تا هي فيميل عندها 5 سنين ديبيت في هاد لو تيران، اول مره غدير هاد التيران هذا مي اكسبيريمونتي، عندها تجربه في لي كورس. عندها اون بون فالور 35.5. لو بوا دو جوك عندها اكسبتابل، ما عندهاش معاه مشكل. كان بريفي هاد 11 هادي باش تركب عليها جوكيرا، تركب عليها اون فام مي اعطاوها الكايو حتى لاخر لحظه. اتونسيون علاش بالضبط كانت غتركب عليها الجوكيرا، من بعد صدقوا عطينا الكايو. اذا كيك شوز كيكلوش. دونك بالنسبه لي انا غادي نحتفظ بها في لا سيليكسيون ديالي بور اون بلاص. غادي ننتقلوا ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 12. هذا الرقم 12 هونغر عنده 10 سنوات. لو 12 هونغر عنده 10 سنوات. هو طري ريغولي 4 سير 4 في هاد لو طراسي هذا. عنده اون بون فالور اي ان بون بوا دو جوك. جا تقريبا في لو بادو طابلو. المشكل ديال هاد 12 هذا هو انه بدا ياكل منه الزمان شي شويه، سيتادير بدا كيكبر 10 سنين. مي مالغري سا
انا غادي نحتفظ به في لا سيليكسيون ديالي بور اون بلاص. علاش؟ لان المثل ديالنا المغربي كيقول لك الا مشى الزين كيبقاو الحروف، وانا غادي نثيق في هاد الحريفات اللي باقيين وغادي نحطو في لا سيليكسيون ديالي بور اون بلاص. دونك غادي ننتقلوا ان شاء الله للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 15. هاد ال 15 هذا لو نيميرو 15 مال عنده 5 ديال السنوات، ان سور ان سور سو باركور. يعني دار هاد التيران هذا في هاد المسافة هادي مرة واحدة جابها، كانت كورسة صغيرة ماشي زعما شي كورس كبيرة، مي يعني عنده ليكسبيريونس في التيران وفي المسافة. لا فالور و لو بوا ديالو مزيانين، سورتو جا في لو با دو طابلو. المشكل تا هو اللي عنده بحال المشكل ديال لو نف، عنده لو 12 دون لي ستال. الا تا هو خرج مزيان و تبلاصا مع لي شوفو دو تيت من الديبار في الخرجه ديال لي ستال ودار ان بون ديبار، راه il peut créer une belle surprise في هاد الكورسه هادي. الى هنا نكون قد انتهينا من التحليل باختصار وبالزربه. مي غادي تلقاو دي زوتر شوفو اللي غادي تلقاوهم عندنا اما في لا سيليكسيون ولا في لا سوربريز ما هضرناش عليهم ربحا للوقت. غير اللي كنعاود نقول لكم هاد 16 العود اللي في هاد الكورسه هادي كلهم عندهم حظوظ، لان هاد الكورسه هادي مفتوحه على جميع الابواب. كما قلت لكم عندها ان نديس اللي هو 10، سيتادير نعاود نقولها بحال راهي كحله في لابلاج ديالنا ديال المغرب. دونك الله يجازيكم بخير، اعرفوا لعبوها بحكمه وبعقل وبحذر وبذكاء. دونك غادي ندوزو ان شاء الله لي وي نيميرو ديالنا، لان ما غاديش نعطيوكم لا بواط نوار ولا ديرنيير مينوت حتى تبقى ديك الساعه ساعه ونص، ربما تكونش عندنا شي مفاجاه نعاونكم بها او موان نقربكم شويه لا رياليتي، وهادشي علاش غادي نوخرهم اون اتوندون ربما ما يوقع في الكورسه. دونك غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا لي وي نيميرو ديال الكينتي دي 18/6/2020 de la chaîne Fatiha Ceinture في 100 6 9 4 11 7 2 1 et 12. أعيد الأرقام الثمانية لقناة فاتحة سانتير الكينتي ديال 18/6/2020 هي 6 9 4 11 7 2 1 12. بالنسبة لي سوربريز أو الأرقام المفاجئة عندنا 15 8 اي 10. الآن ما هضرناش لكم عليه، حنا حطيناه لكم في لا سيليكسيون كما كتشوفوا ها هو. بالنسبة لي سوربريز هضرنا لكم سولمون على الكنز في التحليل، مي الويت والديس ما هضرناش لكم عليهم. الله يجازيكم بخير اخوان اللي مسك عليهم الله يرشو بهم النور، و اليا دي زوتر شوفو اللي خص يترش بهم، مي ما نقدروش نعطيو اكثر من هادشي هذا، لان كيبقى دائما لو شوا والاختيارات، وحنا اختارنا ونتمنوا اننا نكونوا قد اصبنا او سنصيب ان شاء الله. دونك خوتي كنشكر كاع الناس اللي كيدعموني ويشجعوني، سواء خوتي المغاربه داخل او خارج ارض الوطن، او comme je passe le remerciement et le bonjour à tous les parieurs du monde qui encouragent la chaîne Fatiha Saint-Turf, et je les remercie pour leurs commentaires sur nos vidéos. Donc خوتي خواتاتي كما قلت لكم لا بواط نوار او لا ديرنيير مينوت تسناوها ان شاء الله في فيديو لاحق. وكنشكر الناس كذلك اللي تزادوا جداد في القناه واللي داروا فينا الثقه، وكنقول لهم شكرا بزاف ومرحبا بكم وسط خوتكم في قناه الاصدقاء، قناه فاتحه سانتيرف، واللي حشمنا معكم. وكنتمنى اننا نكونوا خفافين الظل على قلوبكم. وما تنساوش الله يجازيكم بخير راه ديك النغيزه اللي كتنغزو ديك لايك راها كتعاوننا وكتشجعنا وكتدعمنا. حاولوا ما امكن ما تبخلوش علينا، هذا راه فقط فضل منكم وليس
امر منا، واللي اول مره كيشوف القناه ديالنا يدرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. دونك الى هنا خوتي خواتاتي كنقول لكم تبارك الله عليكم، والى امل اللقاء بكم في فيديو لاحق ان شاء الله قبل ما تمشي الكورسه. دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، الى اللقاء.